والله بالصدفة عرضني فيديو تاع واحد زملكاوي يحكي على التراجي، يحكي بالعيب. من ضمن اللي قالوا التراجي كما يقولوا هما بالمصري مهزأ افريقيا، كيفاش خسر البارح مع الاهلي. صحيح خسرنا، عادي، الكرة مكسب وخسارة كما يقولوا، اما على الاقل نحن في اسوأ حالاتنا ما انسحبناش ولعبنا. صحيح عندنا مدرب فاشل، مدرب سمسار، جوارات ماهيش في مستوى الترجي الرياضي التونسي، انتدابات فاشلة، العيوب الكل نعرفوها. اما نحن سامحني ما انسحبناش كيما عملتوا انتم، انسحبتوا من السوبر الافريقي ضد الاهلي، خوف من الاهلي، اوكي، وتسببتوا comme quoi ازمات ماليه.